تفضل. في قديم الزمان الإنسان يحتاج إلى كتابة كثيرة. الجوال يسهل ويهون له هذا الأمر. يسهل هذا الأمر للإنسان، يسهل هذا الأمر للإنسان بسبب الجوال، لأن الإنسان يكتب كثيرا ولهذا يلصق ويلصق بسبب الجوال من كتاب إلى كتاب آخر، من شبكة إلى شبكة آخر، من تطبيق إلى تطبيق آخر، من مكان إلى مكان آخر. وهكذا الإنسان يحتاج إلى السماع، فإنه اخترع المذياع، ولكن لا فائدة المذياع بغير السماع. ولكن الجوال إنه يفيد الإنسان، هذا يفيد الإنسان السماع أيضا. وهكذا لما احتاج الإنسان إلى الحساب، فإنه يخترع آلة الحساب، ولكن لا فائدة آلة الحساب بغير الحساب. وبخلاف الجوال إنه يفيد الحساب مع فوائدها أخرى. وهكذا الإنسان يحتاج إلى البريد، وربما يبلغ البريد من مكان إلى مكان أخرى، من وطن إلى وطن أخرى في شهر أو شهرين، وربما في سنة أو سنتين، وربما لا يبلغ أبدا. ولكن هذا هو بركة الجوال، إنه يتصلك في آن من أوان وحين من أحيان بصديقك الآخر الذي وإن يكن في قطعة من أرض. صحيح. أيضا الطالب إنه يطلب العلم ويحصل على العلم من أساتذة البررة، من أساتذة البررة من العالم، كمثاله إني طالب وإني يطلب العلم ويحصل العلم من فضيلة الشيخ ياسين الدين الواجدي، غير أن أسافر إليه وغير أن أسافر إلى أمريكا، ولكن الجوال يسهل لي ويهون لي الاستفادة من الشيخ ياسين. لا تستخدم كلمة تهون. يهون التهوين، توهين كرنا. يسهل وييسر. نعم. وييسر لي الاستفادة من هكذا الأساتذة البررة. وهكذا كثير من الكتب لا أستطيع أن أشتريه، ولكن الجوال إنه يمهد السبيل للمطالعة. وفي جوالي كثير من كتب لا أجده في مكتبة هندي. وهكذا كثير من الفوائد لا يبلغ الإنسان إليها بشق الأنفس، ولكن الجوال يسهل ويمهد السبيل له. فلذا إني أقول الجوال مفيد جدا.